لك عدت من سراب فيه تهت وعلى وجهي شظايا ندم فيه انتهيت. أسألك بالله أجب على هذا السؤال: هل رآك ولدك يوما تبكي من خشية الله؟ هذه مسألة في غاية الأهمية. وبعدين يأتي الطفل 2.5 3 سنوات ويأتي يمسح الدموع كده عن وجهك ويقول لك: أنت بتبكي ليه يا أبي؟ ليه بتبكي؟ أو بتعيط ليه يا أبي؟ ويجب عليك أن تجيبه وتعرفه أنت كنت بتبكي ليه، وبتبكي خشية لمن، وإجلالا لمن، وتعظيما لمن. طب أنت بكيت وأنت بتقرأ في المصحف ليه؟ هو ده إيه؟ ده القرآن. القرآن ده إيه؟ ده كلام الله. طب وبكيت هنا ليه؟ اقرأ عليه الآية. ما تقولش ده الولد صغير، لا تستصغر الولد، لا، اقرأ عليه الآية. وإن استطعت أن تفسر له الآية تفسيرا مجملا لتنقل له المعنى افعل. هذه مسائل في غاية الأهمية. يا سلام، لا يمكن على الإطلاق أن أغرس في قلب ولدي حب الله وحب رسول الله وحب الدين وحب الأمة وحب العمل لهذا الإسلام وأنا بعيد عن هذه المعاني، أو أنا أنظر فقط دون أن يرى ولدي أنني أحب الله جل وعلا فعلا، وأنني أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلا. هذه مسألة مهمة جدا. ذكر الخطيب البغدادي في كتابه شرف أصحاب الحديث أن إبراهيم بن أدهم قال لي أبي: احفظ حديثا أعطيك درهما. كافئ الطفل إن حفظ سورة من سور القرآن أو حفظ حديثا من أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام. هذه مسألة تشجع الطفل وتدفعه إلى مزيد من الحفظ. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. إني لك عدت من سراب فيه تهت وعلى وجهي شظايا ندم فيه